السلام عليكم متدرسين الأعزاء. الملف مال الفيديو هذا يحوي على طريقة إدراج الصوت في ملفات الباوربوينت. الطريقة هاي تخدم طلاب الأولية خاصة بالمادة النظرية، وكذلك طلاب الدراسات العليا، أو الطالب يقدر يرسل لك أي موضوع معين أو صورة لشرح معين محتاج إلى تفسير، فالتفسير لازم يكون صوتي من قبلك مو كتابة. فشلون تجاوب على هذا التفسير؟ راح نقول نفتح ملف باوربوينت. أنا محضر المحاضرة مالتي اليوم، المفروض دا أحكي للطلاب اليوم على قانون الكرة الطائرة، أو عندي موضوع بالفسلجة دا أريد أحكي اليوم على الجهاز العصبي المركزي ومكوناته، وحاط صورة أيضا، أو على الألياف العضلية وتقسيماتها والشغل مالتها ايضا. اجي على الشريحة الاولى، اباوع على كلمة ادراج. عندي ملف صفحة رئيسية، عندي ادراج. بالادراج هنايا هذا الادراج اختار صوت. من اضغط على الصوت يطلع لي هنا الزر الاحمر، هذا مربع الحوار، اخذه بعيد. اجي وين شو اسوي؟ اضغط على الصوت. راح ابدا اتكلم، ارحب بطلابي. السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. نبلش وياكم اليوم بالفصل الرابع عن حالات اللعب. راح نتكلم اليوم على الكرة داخل والكرة خارج، ومتى الكرة تكون في حالة اللعب، متى الكرة تكون خارج حالة اللعب. تدريسين الاعزاء، هسه نتوقف ندوس بعد ما كملنا الكلام على هاي الشريحة، مثلا ندوس على كلمة موافق. راح نشوف هنا يطلع عندنا مكبر الصوت. اذا نضغط على مكبر الصوت شو راح نسمع؟ راح ابدا اتكلم. ارحب بطلابي. السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. نبلش وياكم اليوم بالفصل الرابع عن حالات اللعب. راح نتكلم اليوم عن الكرة داخل والكرة خارج. اذا سمعنا الصوت اللي تكلمنا به على هاي الشريحة، ننتقل مباشرة الى حركات. بالحركات نضغط على كلمة تشغيل، ونلاحظ هذه المعلمة تفعلت لو ما تفعلت فقام يشتغل الفيديو هنايا، نوقفه. إذا هذا تفعل. ننتقل للشريحة الثانية أيضا إلى إدراج، من ثم ملف صوت. أيضا هنا إدراج صوت، أيضا نضغط على الزر الأحمر يبدأ يسجل. نتكلم على الشريحة ونكمل الشريحة الثانية. أيضا راح نضغط على ايش؟ نقول موافق. إذا هسه صار عندنا، لا ننسى نضغط على مكبر الصوت ونروح على حركات، ننظر تشغيل، ونباوع على كلمة معينة إنه اشتغلت بالوقت هنا. ايضا يبدا هيك نوقف الصوت لنشتغل مره ثانيه. هسه انتهينا من هذا الباوربوينت. من يجي الطالب يفتح الباوربوينت راح يدوس هنايا، انفتحت الشاشه عنده بحجم كبير. مجرد ضغطه الوحده بالموبايل او بالحاسبه راح يبدا يتكلم. ارحب بطلابي. السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. راح يبدا الشرح. بالضغط مره اخرى على الانتر او الزر من الموبايل راح ينتقل للشريحه الثانيه. الضغطه الثالثه او الرابعه يبدا يسجل. الصوت على الشريحه يطلع بالشريحه الثانيه. ايضا بهاي الطريقه قدرنا انه نشرح، نضيف الصوت. الشيء الحلو هنا هسه من نغلق هذا الملف مال الباوربوينت، نجي نباوع على حجم الملف، حجم ملف الباوربوينت نباوع عليه مع هاي الشروحات والصوره الموجوده به. الملف واحد ميجا بايت ونص، وهو يعني كل زين 1.5 كل زين، قياسا الى الفيديو اللي ياخذ حيز كلش كبير. شكرا جزيلا.